بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في اكادير في الصالون اليوتيس. هذه مناسبه كتكون كل سنتين، يعني باش نشوفوا المجال ديال الصيد البحري والافاق ديالو فين وصلت وشنو هي الاشواط اللي قطعنا. هذا المعرض هو معرض كبير غادي تساهم فيه واحد العدد ديال الدول، تقريبا 39 دوله اللي هي موجوده. كيظهر لي بانه على شحال 16000 متر مربع، دونك كان هكتار يمي ابوبخي. ضيف الشرف هو فرنسا اللي عندنا معاه يعني علاقات تاريخيه في هذا الميدان ديال الصيد البحري. تقريبا كنصدوا ليه مليار ديال الدرهم سنويا. فرنسا هي يعني المنتج الرابع في الاتحاد الاوروبي ديال الصيد البحري، وكذلك يعني المستورد الخامس داخل الاتحاد الاوروبي. مناسبه باش نبينوا الامكانيات اللي كيتيحها يعني الصيد البحري في مجال التتمين، في مجال الصيد، في مجال كذلك ديال لاكواكولتور والاشواط اللي تقطعت. كتعرفوا بانه الحمد لله يعني منذ البدايه ديال الاستراتيجيه ديال اليوتيس تقطعت اشواط اللي هي اشواط هي كثيره. اولها يعني هو هذاك لو بيلي ديال الاستدامه، يعني بحيث انه بدينا تقريبا ب 5% ديال المصايد اللي هي بحيث انه يعني البولب هو اللي كان عنده لو بلان داميناجمون بوحدو. الان الحمد لله وصلنا ل 94%، والمخطط ديال اليوتيس هو باش نوصلوا ل 95% في افق 2020. اذا يمكننا نقولوا بانه توصلنا للهدف ديالنا، انه وهذا انا بالنسبه لي هو اكبر مشروع، يعني المشروع الكبير ديال المخطط اليوتيس هو يعني الاستدامه في الصيد البحري باش نحافظوا على الثروات للشباب، يعني الجينيراسيون اللي هما جايين في المستقبل ان شاء الله. هاد لي بلون داميناجمون ماشي ساهلين، لانه في نقاشات، في حوارات، يعني خاصنا نقنعوا يعني الصيادة بانه يمكن يدخلوا في واحد الظرف اللي يصيدوا، واحد الظرف ما يصيدوش، واحد المنطقه يصيدوا فيها، واحد المنطقه ما يصيدوش. وهذا الشيء كيكون فيه نقاش وكيكون حوار. الحمد لله الان كاين دي تكست دو لوا اللي هما يعني كركيزه ديال هذا سميتو، وكاين كذلك دي ديكري ودي زاريتي تقريبا بوغ يعني لاي مصيده اللي كاينه. كذلك باش نطعموا هذا الاستدامه خص يكون الكونترول، والكونترول انتقلتي ليه مثلا ما تخرجش تصيد في واحد المنطقه خصك تتبعو. اذا استثمارات كبيره تقريبا 80 مليون ديال الدرهم اللي تعملات باش نيكيبيو لاصال ديال لو سويفي ديال هذا الشيء ديال لي باطو فين كيكونوا في يعني في المغرب كله، في يعني في البحر لا الابيض لا المتوسط ولا البحر الاطلسي، المحيط الاطلسي. وكذلك انه باش يكونوا يعني تجهيزات عند هذه الموانئ اللي كتشتغل. وكتعرفوا بانه العدد ديال يعني لي كونترافونسيون طلعوا، العدد ديال لا بالعدد ولا بالاثمنه، والحمد لله كاينه واحد المراقبه. والحمد لله انه دابا حتى هاد لي يعني لي بلون داميناجمون ولاو بوينتو، بحال انه واحد الوقت كان يمكنني نقولوا ها هما الباطو غادي يخرجوا، ولكن مشاو لواحد المنطقه ولقاو فيها البولب صغير، دونك خصهم يخليوه كبير، خصو يكبر. كان يمكن في الماضي انه الباطوات كلهم خصهم يرجعوا ويتسناو حتى لا برودكسيون تطلع، ولكن اليوم بفضل هذه الامكانيه اللي كاينه ديال هذا نقدروا نقول لهم غادي نسدوا غير هذيك المنطقه ما تمشيوش ليها، وهذيك المنطقه مثلا ديال 10 ولا 100 كيلومتر مربع هذيك ما غاديش توصلوا ليها. وحنا كنشوفوها يعني في المراقبه ديال لي ساتيليت باش ما يدخلش ليها، وإلا دخل لها شي حد كتكون لا كونترافونسيون.
اذا هذا حتى هو شيء جد ايجابي. المسائل الاخرى الايجابيه كذلك اللي توصلنا لها هي يعني باقا به يعني لوفيس ناسيونال ديال البيش، الاستثمارات في داخل الموانئ، التجهيزات، لي مارشي دغو اللي هما 7 وغادي 3 هما تحت يعني تحت البناء، غادي نوصلوا ل 10 الحمد لله ان شاء الله. وكذلك لا بروميير فونت اللي كتكون في المسار اللي وصلنا شحال تقريبا 16 لي هال دو بواسون اللي وصلنا تقريبا ل 16 الوحده في جميع الموانئ. فهادو استثمارات جد مهمه لانه كنجيبوا الخدمات سميتو يمكن نقولوا بان دانا يعني ثوره تكنولوجيه وكذلك استثمارات اللي هي جد مهمه. الى زدتي لها كذلك لي فيلاج اي لي بوين دو ديباركومون اللي هما كنقربوا لا هال دو بواسون للصياده وكنعطيهم بعض الامكانيات فين يقدروا باش يكون عندهم واحد لافي سوسيال في هذيك المنطقه. فهادو وصلوا تقريبا ل 40 وقيله 43 وهاد 43 اللي حسبتيها وزيد عليها المسار يعني 19 20 بور لي كاين دو بيش، تقريبا عندنا ان بوين دو بيش طولي 55 كيلومتر في لو لون ديال لي 3200 كيلومتر اللي كاينه بين يعني المحيط. يعني كاين واحد الحضور الان منتظم اللي كاين يعني على الشط ديال المحيط الاطلسي وكذلك على البحر الابيض المتوسط. كل هذه استثمارات اللي هي مهمه اللي باش تعاون يعني سورتو يعني لارتيزون اللي هو لا بيش صغيره باش تكون عنده امكانيات فين يقدر يحط الحوت ديالو، فين يقدر يكون عنده لو فريغو، فين يقدر يبيعو باش يجي داك لو مارايور كيجي لهذيك النقطه ديال البيع باش يتجمع، ماشي غير كيصيدو عادي يمشي يقلب فين يبيعو. كاين واحد النقطه اللي فيها لا هال دو بواسون اللي كيتعاملوا فيها هذه الاستثمارات. دونك هذا حتى هو الشطر اللي هو يعني جد مهم. لا ريشيرش قبيله تكلمت على الاستدامه ولكن نسيت لا ريشيرش عملنا تقريبا 200 مليون درهم كاستثمار على انه كل سنه كنعطيهم امكانيات باش يطلعوا، لانه واش لا ريشيرش بالنسبه لنا اهم حاجه اليوم هو المعرفه ديال البحر، اش كاين في داخل البحر، اشنو هو لا تراسابيليتي ديال هذا الحوت، يعني التتبع ديالو منين كيمشي وكيفاش كيجي وكيفاش كيتولد وشنو هما لي سيزون ديالو، باش نفهموا ما ويقع في البحار، باش يمكن لنا نخرجوا النصوص والقوانين اللي تحمي هذيك الولاده ديال الصيد البحري. فكذلك يعني الحمد لله مشاريع كبيره اللي عرفتها الوقت يعني في اطار اليوتيس. الى زدنا الى زدنا كذلك ما يخص يعني لابارتي ماركتينغ. كتعرفوا بانه كاين لو اس اس يعني المكتب ديال ليتابليسمون ديال لا كورديناسيون ديال لي برودوي اغريكول ديال التصدير، كيقوم كذلك بواحد مع لو ان بي بواحد الجولات عالميه باش يمشيو للاسواق باش يغزيو سميتو. هذا سميناها يعني واحد عطينا واحد اللابيل ديال ماروكان سي فود، وفي الداخل ديال الاسواق لو ان بي اللي كتقوم بهذه الوطنيه اللي كتقوم بهذه المهمه. فكاين دونك لو لابيل ديال حوت بلادي اللي هو يسوق وكنعطيوه واحد الدعم. وكاين لافيت ديال السردين اللي ولات يعني واحد اليوم في السنه اللي كيكون باش نعطيو القيمه ديال السردين. كل هاد الاجراءات اللي هي اما تكنيك اما هي قانونيه اما هي استثمارات. مثلا الى جينا لي كونتونون نورماليزي وصلنا تقريبا واحد 360 مليون ديال الدرهم اللي تعملات فيهم واحد العدد ديال الوحدات ديال الغسل ديال هذوك لي كونتونون نورماليزي، وكذلك لي كونتونون نورماليزي اللي عطيناهم هذو البلاستيك اللي عطيناهم الناس باش يشتغلوا بهم باش ما يبقاش العود، باش يولي ليطا سانيتير، وباش كذلك نحيدوا هذاك الفراك اليوم الحمد لله بفضل هذه الفرصه اللي تعطات للسياده. كاين على الاقل واحد الفرق ديال الثمن ديال 30% دونك اللي هي لا فالور اجوتي قيمه مضافه بين واحد اللي كيدير البراك وبين واحد اللي كيديروه في الصندوق. اللي كيديروه في الصندوق يمكن كيجيب شويه ناقص
في الحوت ديالو، ولكن ما كيجيبوش واحد لا كاليتي اللي هي مزيانه، لان كيجي يعني بالبراك، ولكن بلي كيجي بالصندوق ديال البلاستيك كيجي فيه الثلج، كيمشي للتصدير، كيمشي للمعامل سميتو، وهذا ديال التلفيف، وهذا الشيء كله كيخلي انه يعني كنساهموا في رفع القيمه المضافه ديال القطاع. كل هذه الاستثمارات جا بها يعني البرنامج ديال اليوتيس. بعض الارقام اللي كاينه في الراس ديالي، مثلا 15 مليار ديال الدرهم اللي وصلنا ليه ديال لو بيب ديال لابيش، في واحد لوبجيكتيف ديال 18 مليار في 2020. دونك تقريبا واحد 82% حنا كنقربوا بالنسبه للوبجيكتيف ديال 2020. 660 الف طن تقريبا اللي تصدرت، تقريبا 20 مليار ديال الدرهم، 19 مليار وكذا اللي هي كتصدر في لا فالور ديال الثمن. كذلك انه وصلنا تقريبا 1,400,000 طن ديال الصيد اللي هي ديباركي يعني في لي بور ماروكان، وحنا كنقربوا ل 1,600,000 اللي كاينه في البلان. دونك حنا يعني بلي كنقولوا وصلنا ل 80% 90 وغادي نوصلوا ل 90% 95%، يعني حنا الحمد لله كنقربوا لواحد لاتيريساج ديال اليوتيس سويفون واحد لو بلان اللي هو يعني كانت عنده واحد النظره وكانت عنده واحد يعني واحد لا فيزيون باش يحافظ على الثروه السمكيه، باش يحاول يجيب امكانيات ديال لا كوميرسياليزاسيون، ويعطي للشركات ويعطي يعني البواخر نوعا ما من يعني لا كومبيتيتيفيتي باش يمكن يمشوا في المستقبل ديالهم. كذلك انه يعني الاستثمارات طلعوا ب 8% اون موين هاد 6 سنين اللي فات في الاندستري دو ترانسفورماسيون. هذا الشيء بالنسبه لنا سي تري امبورطون، حيث تقريبا 2 مليار و100 مليون ديال الدرهم اللي استثمارات من عند يعني الناس، وكاين استثمارات اللي هي مهمه غادي تكون ان شاء الله في المناطق الجنوبيه وبالخصوص بالداخله، حيث غادي تكون تماك واحد 6 ديال الوحدات ديال التلفيف اللي غادي تجيب 4000 ان شاء الله منصب شغل للمنطقه. دونك كل شيء هذا الشيء كيخلي انه يعني يمكن نقولوا بانه يعني القطاع الصيد هو في احسن على اللي كان فيه، وهذا الشيء يمكن لكم تسقسوا الابناك، لانه لو سيكتور اي ديفوني بونكابل اجوردي. ابناك باغيين يمولوا يعني هاد لو سيكتور، لان كيشوفوا الناس كيروجوا كيخدموا وكيتحركوا، هذا شيء جد ايجابي. كذلك الى خديتي القطاع ديال الصيد على البحار ولا يعني لا بيش كوتيير، راه تقريبا 100% ديال المشغلين كلهم عندهم لا سي ان اس اس ديالهم خدامين. فيما يخص يعني الصيد التقليدي حنا وصلنا تقريبا ل 70% الناس اللي هما سميتو. بدينا بلي بدا اليوتيس كانت زيرو، ما كان شيء، دونك حنا وصلنا 70%. كاين بعض المناطق اللي مازال شويه د لا ريزيستونس، ولكن حنا بشويه غادي نوصلوا ان شاء الله، لانه هذا الشيء في صالح ديال هذاك الصياد الصغير باش نهار اللي يكمل المهنه ديالو حتى هو يكون عنده واحد لا غارونتي ديالو ديال سوسيال، لا الحياه ديالو اليوم ولا اللي يعني من بعد الانتهاء ديال الشغل ديالو. دونك je voulais partager avec vous un peu ces informations sur l'avancement du secteur. C'est une occasion, le salon est fait pour valoriser ce secteur et pour vous allez demain le visiter ou aujourd'hui pendant la semaine pour voir un peu les efforts des industriels, des transformateurs, des pêcheurs, ce qu'ils font et ce qu'ils ont envie de faire. Je pense qu'il y a une belle dynamique. Le travail n'est pas terminé, il y a encore beaucoup à faire sur tous les domaines. Rien que récemment, vous savez que le ministre des Finances il a changé, il a signé donc un accord avec les Japonais pour financer un grand bateau de pêche sur lequel on travaille depuis 5 ans
pour la recherche. Pour la recherche, c'est pour nous, c'est important que la recherche soit équipée ou qu'on ait les moyens pour aller de l'avant. Et donc, là où vous allez mettre le doigt, il y a toujours des besoins, il y a toujours du travail à faire. On peut toujours continuer à mieux valoriser les produits ديالنا كلهم. Et je pense que l'essentiel, c'est que les intérêts du secteur soient portés par les opérateurs et qu'ils comprennent aujourd'hui les priorités. أسئلة متفرقة ولكن مهمة كتصب في الإشكالية ديال الصيد البحري. بغيت أولا نقول بأنه القضية ديال الأثمنة ديال الصيد البحري والأكسي والولوج لو كونسوماتور ماروكان باش هذا سؤال جد مهم. ولكن راه كاين دي فاريابيليتي في وسط العام. راه ملي كتمشيو النهار الاول للسوق ديال اون توجور ان ارتيكل دون تو لي جورنال لو بروميير جور دو رمضان لي بري فلون 50 ديال لان النهار الاول في رمضان كلشي بغى الحوت ومالي الحوت حتى هما ما كيصيفطوش السيد الحوت لسميتو وكيجي داك الثمن. درنا واحد لوبيراسيون العام اللي فات ماشي هذا العام دابا جبنا الحوت بزاف تخلقوا الصياده لانه انا مي لا بريسيون بور كل الحوت يدخل للمارشي باش ما يوقعش هذاك الشيء ديال ولكن هذا ماشي الخدمه ديال الدوله، هذه الخدمه ديال لي زوبيراتور. هذا الشيء دابا ديال التثمينه انا كيظهر لي الحوت موجود وكيمشي للخارج وكيتباع داخل البلاد، ولكن اللي خاص هو تكون واحد لا ترونسبارونس في سلسله ديال القيم باش كل واحد يلعب الدور ديالو. علاش حنا دابا كنعملوا وكنبنيو هاد لي زانفراستركتور؟ كاين لا هال دو بواسون دايور الى سي فوزيت غادير جو انفيت تمشيو تشوفوها في الصباح بكري وتشوفوا البيع كيفاش كيبدا وكيفاش سميتو ما فيها باس. جو بونس دو فوار كومون لي بري سون فيكسي. كاين حنا في اكادير دابا في اكادير كاين لا هال دو بواسون حنا غنعملوا مارشي دو غرو في ايت ملول انزكان الي اون كور دو كونستركسيون. علاش؟ باش هاد السلاسل ديال الانتاج يبدا يبانوا دي ريفيرونسيال دو بري باينين واضحين. لي ماريور واش كاينين بالوفره الناس اللي كيتاجروا التجار ديال سميتو بالوفره ولا ما كاينينش بالوفره، هذا سؤال. ولكن كيظهر لي بانه جميع لي زيفور اللي كتقوم بهم الدوله من استثمارات لا مودرنيزاسيون لي مارشي وهذا راه واحد الوقت خص تجي واحد النتيجه. فعلا بعض المرات هو كتلقى السردين 30 درهم الكيلو، اليوم تلقاه ب 20، لان عاوتاني راه كاين دي بيريود الا جيتو بحال هاد البيريود راه لي باطو ما كيخرجوش. عرفتي لي باطو ما يخرجوش البحر ما مزيانش واحد 5 ايام ولا 6 ايام، الحوت ما كاينش، دونك راه ما يمكنش الا ما كايناش واحد لاندستري دو فوا انه الاثمنه تطلع. فهذا نورمالمون هاد لي ميكانيزم اللي خدامين فيهم حنا كلهم ديال لا بيرفورمانس وديال هذا سي بور كو على فان كي ي ان بري كي ابوردابل بور لو كونسوماتور. دونك حنا خدامين كنجتهدوا كنحاولوا باش نحسنوا هاد لي سيركوي دو ديستريبيسيون ونقنوهم باش يكون واحد لا ترونسبارونس ان شاء الله في المستقبل. القضيه ديال قلنا بانه في هذه السنه دابا عطيناهم حتى ديبي مارس ان شاء الله. اللي ما عندوش لا سي ان اس اس ما ياخذش رخصه الصيد، ما ياخذش له رخصه ديال التصيد ديالو باش يخرج. كان عندنا اشكاليه شويه في الناحيه ديال الداخله وداك الشيء، ولكن حنا وصلنا اليوم تقريبا 85% اللي عندهم. باقيين واحد 15 من هنا لا فان داني وخص شويه ديال النقاش، من هنا لا فان دي موا خص شويه ديال النقاش شويه ديال الحوار، خص الناس يفهموا
اشنو من الاصلاحات اللي كاينه وعلاش هادشي في الصالح ديالهم. ولكن ا مومون دوني راه ما يمكنش الناس تخرج تصيد الا ما عندهاش هادشي ديال السي ان اس. دوزيام شوز هادشي ديال لو كونترول. لو كونترول عرفتوا بانه درنا اورغانيغرام جديد هاد السنه اللي فات ودرنا اون ديريكسيون ديال الكونترول، يعني كلها من سميتو وصلنا قبيله كتقولوا بانه فعلا كاين المهربين وهذا الشيء كاين، حنا كنحاربوه. الا شفتوا هذا تقريبا 350 واحد اللي متابع، ووصلنا ل 12 مليون ديال الدرهم ديال الاحتياط اللي لقيناه، يعني كيسميتو سي ترانزاكسيونال كيخلص باش ما يعاودش. دونك حنا نحارب هذه الظاهره لانه كتعرفوا لا بانها كبيره، ولكن هذا الشيء اللي عندنا ديال لا تراسابيليتي ديال لا بيشينان بان خصو الدوكيمون خصو يمشي معاه حتى لعند الزبون ديالو، هذا الشيء راه كيعاوننا باش بلي كيوقع شي خلل راه كننزلوا كتكون المسطره مسطره اللي هي واضحه. الواجهه الافريقيه هي واجهه مهمه في الصيد البحري، خصوصا يعني في لابيش ديال السردين وفي لي برودوي ديال السردين وفي الكونسيرف. جو بونس كو لو ماروك كيبيع تقريبا s'il y a un secteur qui vend le plus au pays, le plus grand nombre de pays هو la pêche. تقريبا الا جيتو تشوفوا لي بيي اللي كنبيعوا شي 90 دوله اللي كيمشيو ليها المنتوجات ديال الصيد البحري من المغرب، ومنهم واحد العدد ديال الدول الافريقيه اللي كتمشي ليها سميتو. ماتنون الدول الافريقيه لازم علينا نخدموا ان شاء الله في هادشي دابا ديال الاتحاد الافريقي وهادشي اللي جاي باش يكون واحد المعاهدات يعني جمركيه باش تكون واحد المنافسه اللي هي شريفه. وكذلك المغرب لازم ان يجتهد يعني اكثر فيما يخص لا لوجيستيك، انه خص السلعه الى غادي تمشي من هنا وتوصل لواحد البلاد خصها تكون ستوكي في دي كونديسيون ويكونوا دي موان دو ستوكاج. وهذا الشيء يعني راه الدوله المغربيه يعني كتخمم فيه المستقبل باش يكون واحد لي موان لوجيستيك اللي يمكن يساهموا يعني في يعني ليكسبلوطاسيون ديال لي برودوي ماروكان، ولكن وكذلك يستعملوا حتى بور لامبورطاسيون ديال هاد لي بي افريكان اللي يمكن نجيبوا منهم يعني بعض المنتوجات. لي فيلاج دو بيش جون اي بارلي تو تالور كاين 40 تقريبا 5 شاك 55 كيلومتر كاين فيلاج دو بيش. فيلاج دو بيش فيه لي لوكو سوسيو فين يقدروا يخبيو السلعه ديالهم، فيه دي فوا كتلقى واحد القهوه، فيه البلاصه ديال الفريغو، وفيه لا هال دو بواسون فين يقدر يبيع ويتلاقى بالبيع والشراء وكيديروا البيع والشراء ديالهم. يقولوا يعني سي امبورطون كي هي سيت اورغانيزاسيون، وهذه هي اللي غادي تخلينا انه يدخلوا الناس للسي ان اس اس، لانه حنا السي ان اس اس كتكون سو لا باز دو شيف دافير. دونك لو فيت كو هي لو ان بي طرف كاين في هاد لي بوين هادو كلهم سي كيلكو شوز دو تري بوزيتيف. Maintenant, يعني la ceinture bleue, effectivement, le triple A, on a eu au départ 28 pays, mais aujourd'hui, il y a une adhésion encore plus forte depuis la conférence de Marrakech, et donc nous avançons dans ce sens. En ce qui concerne la ceinture bleue, je pense que c'est un programme qui a été présenté et qui a été partagé par pas seulement les pays africains, mais tous ceux qui ont des côtes. D'ailleurs, là-bas, est en train de préparer un projet de financement dans ce sens-là. Et puis, il y a les régions nord-ouest africaines qui sont en discussion pour s'inscrire dans cette initiative. Nous avons commencé avec la FAO et les partenaires à présenter cette initiative, mais et à la faire donc adopter, mais par la suite, il va falloir la porter un peu plus loin pour qu'ils s'inscrivent dans le cadre d'un agenda particulier. Les relations avec les autres partenaires، يعني العلاقات مع الدول الأخرى، هو أي دولة هو شيء طبيعي في الميدان التجاري أنك يعني ديفيرسيفيي لي ريلاسيون ديالك مع الناس الآخرين.
روسيا عملنا مجهود كبير الحمد لله. يعني كاين واحد لوغمونطاسيون تري سونسيبل في لي زاغروم، ولكن ايغالمون في لي طوماط وفي لي فروي ليغيم دو مانيير جينيرال. احنا خدامين مع الجابون بور لومولوغاسيون ديال لي برودوي ديالنا ديال لي زاغروم، وكنشتغلوا مع دول اخرى ان شاء الله كدول الافريقيه وكذلك الدول العربيه باش تكون امكانيات ديال التنويع ديال التصدير ديالنا. وهذا مبدا زعما اون دور دو لا ريلاسيون افيك لونيون اوروبيان، مبدا يعني ديال المعامله التجاريه انه خص يكون شويه ديال التنويع في العلاقات. العلاقات مع الاتحاد الاوروبي كيظهر لي انه تقال مقال في هذه الاسابيع الماضيه. كان اجتماع في الاسبوع اللي فات تقني باش نبداو نشوفوا كيفاش تكون الحلول في المستقبل ان شاء الله. الوقت اللي غادي يجي الوقت باش نتكلموا على هذا الشيء غادي نتكلموا عليه. ليسونسيال حنا عطينا موقف ديالنا يعني كوزاره ديال الفلاحه والصيد البحري باش نقولوا بانه ما يمكنش حنا نتوما اوروبيين تجيو تبيعوا تشريو في بلادنا كما بغا. هذا اصلا كو كوميرسيال، انا كو بوليتيك. كتجيو كتبيعوا تشريو في بلادنا بخاطركم النيرانيه وكتبيعوا تشريو ما كاين اللي هذا، وحنا بغينا نهزوا كيلو ماتيشا ولا ديال الحوت نبداو نخمموا واش غيدخل ولا ما يدخلش ولا يدير ليش ولا ما يمكنش. كل واحد ياخذ المسؤوليه ديالو. دونك هذا هو الميساج، ياخذوا مسؤوليتهم بانهم ما عندناش حنا الوقت باش يعني نمشيو نقلبوا على الحلول ديال المشاكل اللي غادي يصنعهم لنا واحد الطرف ولا هذا. شغلهم هذاك. حنا كنعرفوا الاتحاد الاوروبي وما كنعرفوش لي كومبوزون ديال الاتحاد الاوروبي. كنعرفوا الاتحاد الاوروبي خصها تاخذ يعني المسؤوليه ديالها كما حنا المغرب واخد المسؤوليه ديالو في جميع يعني لي سيكتور اللي تكلمنا عليهم واللي جاوا في الكومونيكي. وحضور يوم غد ان شاء الله ديال الكوميسير اوروبيان للباش سي دون لا كونستركسيون. يعني حنا كنبنيو الاجتماع اللي كان اجتماع ايجابي في بروكسل الاسبوع الماضي، وحنا كنبنيو ان شاء الله باش تو سامبلومون بغيناها تكون يعني الخطوط تكون واضحه للمستقبل. وكيظهر لي بانه l'aquaculture effectivement كاين 3 زون. كاين لا ميديتيراني وبين اكادير ويفني. هادو لي زيتود سون اون كور كيعملوا لهم الدراسات اون ماتيير دونفيرونمون داكشي على لي زامباكت ديالو. انا يفو الى البحر خصك تعرف يعني اش كاين في لا ريسورس اللي تحت باش تصيد. لاكواكولتور سي اونكور بلو سامبل، يعني خصك تهبط بالديتاي وتعرف ليطا ديال البحر وهذا، لان يمكن الى دير لاكواكولتور يمكن ما ينجحش ليك لانه كاين شي مرض ولا كاين شي تلوث ولا كاين. دونك خصهم يعرفوا هاد لي سيت. دونك كيديروا هاد الدراسات باش المستثمر بلي يجي يستثمر ويعمل الاستثمارات ديالو كيكون مطمئن بانه يمكن غدا يدير لي زويت ولا يدير لي الحوت ولا يدير داكشي اللي بغا ديالو على حساب اش يمكن يعني يلقى كوم نيوتريسيون في هذيك المنطقه. دونك هاد الجوج تعملوا لهم دراسه غادي تكمل. الناحيه الداخله لي سابيل دوفا هذوك خرجوا وجوابات الحمد لله يعني كبيره اللي جات من عند المستثمرين، من 1200 جواب على 6000 هكتار في وسط لابي اللي يمكن يتعمل فيها لاكواكولتور. والان راه الدراسات يعني كتقوم بهم لاندا باش تختار ان شاء الله المستثمرين اللي غادي يستثمروا في هذا المنطقه. شكرا لكم.